هل تعلم يا بوخنونه يا المنتن يا اللي راك مور الفيسبوك تاعك تحل في فمك وتقول فرنسا قطع فرنسا وكذا، هل تعلم يا المنتن يا المخنان يا المصنان ان مقر الخطوط الجوية الجزائرية Air Algérie تاع Place Audin في وسط العاصمة، مسمي la grande، مسمي la fac centrale، شفتوا Air Algérie هذيك الكبيرة، هذيك مقر الباطمه كامل تاع Air Algérie اللي فيها ديوان الثقافة والاعلام بكري تاع الخضر بن تركي، ربي يطول في عمره ونقول له صحة رمضانك. هذيك Air Algérie كامل، الباطمه هذه كامل ملك لسيده يهودية فرنسيه، ولحد الان 2025 Air Algérie تخلصها 30 مليار سنتيم كل عام، راهم كارين عليها. Air Algérie الخطوط الجوية الجزائرية تخلص في واحدة يهودية فرنسية لحد الان، وتخلص في الورثة نتاعها، اولادها، اولاد ولادها، 30 مليار سنتيم في العام. يا طحان، قبل ما تحل فمك افهم القانون وافهم التاريخ وافهم امور. تمريح يا طحان، مريح كما يقول لك الناس في حجر امك ولا في حجر اختك ولا في حجر مرتك، وتهضر قطع دابا فرنسا وطز في فرنسا وطز في كذا. افهم. شفتوا علاش نقول لكم ثقلوا رواحكم وحطوا ميها باردة في حطوا رجلكم في ميها باردة. مقر الخطوط الجوية الجزائرية راهم لحد الان 2025 الخطوط الجوية الجزائرية اللي هي سيادة تابعه لوزارة النقل تخلص في سيده يهودية فرنسية ربحت في العداله، تخلصهم 30 مليار سنتيم كل عام، 30 مليار سنتيم كل عام. هل تعلم يا بوخنونه ان السكان، الشعب مواطنين اللي ساكنين في عمارات في Sacré-Cœur في العاصمه Alger centre، في Sacré-Cœur، تعرف Sacré-Cœur الكنيسة ذيك اللي دايرة الطنبور هذيك تاع النووي، هذيك كاين كنيسة ثم، باطمات اللي مقابلينها اللي ساكنين فيهم الجزائريين راهم يخلصوا لحد الان في وحده نفس الشيء يهودية فرنسيه، يخلصوا في الكراء، ما يخلصوش l'OPJ ولا يخلصوا les domaines ولا يخلصوا l'AADL، لا، يخلصوا في حساب خاص تاع وحده يهودية فرنسية لحد الان، ملكها هي تاعها، يخلصوا فيها. ويجي واحد يحل فمه ويقول لك السفير ساكن في فيلا ومادي. هنا يا طحان ما نهضرش على السفير، نهضروا على الشعب. راهم ساكنين جزائريين في الجزائر المستقلة ساكنين في ديار ويخلصوا في قوريه في فرنسا. Air Algérie خطوط الجوية الجزائرية تخلص في قوريه راه في فرنسا 30 مليار بالعام.